كتقلب على عصير صحي و fraîche في رمضان بدون مواد حافظه، جبنا لكم l'extracteur دايكو مولات 800 واط. كما تشوفوا دابا هي كتعصر en promo 649 درهم. ضربوا لي على الشكل ديالها، عندها l'écran ديالها digital وثلاثة ديال les vitesses. عندك ال vitesse الاول كيدير فيها شي حاجة خفيفة بحال الشكل ديال ال fraise والدلاح والكيوي. ال vitesse الثانية خاصة عندك بحال الليمون وخيزو. اما ديال الثالثة عندك بحال الشكل ديال الاناناس والباربه والتفاح. ومن بعدها كيعطيك عصير fraîche في ثواني بلا زيادة ديال الماء ولا شي حاجة اخرى. l'extracteur كتجي en filtre inox. كما نشوفوا les accessoires ديالها، عندها ال cache ديالها كما كنشوفوا هذا plastique transparent، وكاين الفلتر ديالها inox، ها هو الشكل ديالها. فيه ال composant الاخر عاوتاني هذا ديال ال cache اللي كيجمعوا فيه ال déchets ديال les fruits اللي كيكون كيهز ال capacité ديالو ديال 2 يترو. وعنده عاوتاني الكاس فين كيكون عندنا عاوتاني العصير، وزيد فيه فلتر اخر عاوتاني عنده بحال هذا الشكل هذا كيزيد يفلتري عاوتاني العصير ديالنا. واخر جزء اللي كاين فيها هو هاد la partie هذه اللي كتغسل حتى هي كتفلتري. هذا الشكل ديالها طراوه والانتعاش. هاد العصير اللي غتشوفوا دابا كاع الخضرة و les fruits اللي حطينا فيهم باقيين بالالياف ديالهم، باقي بلا ما بلا حتى حاجه. وشنو بان لك؟ مازال ما بغيتيش تاخذها؟